بالمختصر المفيد مع أحمد حسن. اهلا وسهلا بيكم بالمختصر المفيد. النهارده هنتكلم عن الكتاب اللي هتلر ما كانش بيمشي غير بيه، بينام والكتاب جنبه، كتالوج اي ديكتاتور في الحياه، صاحب اعنف واكتر الافكار الشريره في التاريخ، كتاب الامير لنيكولا ميكافيلي. الكتاب في الاصل كان هديه من الكاتب لامير لورينزو، بيقدم له فيها مجموعه من النصايح عن اساليب الحكم. قسم ميكافيلي الحكم ليه؟ حكم وراثي، جمهوريات، حكم وراثي جديد، ممالك منضمه حديثا، وممالك احتلها الامير بقدراته. وبيكمل ميكافيلي في كتابه سرد احداث للامير، بيشرح له فيها ازاي ممكن يحافظ على الممالك اللي عايز يضمها، وازاي يقدر يحافظ على عرشه بالاستعانه ببعض الافكار دي هتلاقي كتير من الحكومات الديمقراطيه والديكتاتوريه بيستخدموها لحد دلوقتي، لان كل دوله دلوقتي بتسعى لمصلحتها العليا. من النصايح اللي موجوده في الكتاب واللي ممكن تشوف تطبيقها دلوقتي في كل الدول، ان لازم الحاكم ينصب نفسه حامي لجيرانه الضعفاء، بس ما يساعدهمش ان تزيد قوتهم، ويحاول في نفس الوقت يضعف الأقوياء عشان ما يأثروش على جيرانه، ويحذرهم من غزو الأقوى منهم علشان يفضلوا خاضعين ليه. زي ما بيقول كل من يتسبب في تقوية غيره يهلك نفسه. وبيتكلم في الكتاب على نوعين من حكم الممالك، إما أمير وأتباعه زي الوزراء والتابعين، أو أمير وشوية بارونات بيشاركوه في الحكم. أمير وليه أتباع بيبقى ليه سلطات أعلى، وصعب حد يستولي على مملكته، لكن لو ده حصل ممكن السيطرة عليها بكل سهولة، لأن الباقي مجرد موظفين. أما الأمير اللي بيشاركوا سلطات وأفراد دي سهل تستولي عليها بالمؤامرات والخيانات، لكن صعب السيطرة عليها، لأن كل واحد عنده امتيازات مش هيتخلى عنها ولازم ترضيه. من الأفكار اللي موجودة داخل الكتاب ده إن الأمير لازم ما يفكرش في حاجة غير الحرب والتسليح. الأمراء ما بيفقدوش ولايتهم غير لما يفكروا في الرفاهية وينسوا التسليح. وبيقول مهما حصل عمرنا ما هنلاقي راجل مسلح بيطيع أعزل، ولا أعزل بين أتباعه مسلحين. في مدونة هتلاقوا اللينك بتاعها تحت، بتلخص مجموعة من الأفكار اللي قالها ميكافيلي في كتابه، وهنذكر هنا أبشعها. كل ما يزيد كرم الشخص هيفقد قدرته على العطاء، وهيتحول لفقير حقير أو جشع مكروه بيهرب من الفقر. لازم الإنسان يبقى محبوب ومهاب في نفس الوقت، بحبك بس خايف منك، لأن البشر هيترددوا إن هم يسيئوا للناس اللي بيحبوهم أقل من الناس اللي بيخافوا منهم. استخدام الخوف والعقاب طريقة صح وعمرها ما فشلت. الأمير لازم ما يحافظش على عهد ضد مصلحته، الغاية تبرر الوسيلة. الأمير علاقته بمحكوميه ما تقومش على الخير والشر والأخلاق والظلم بس، لا، ده ممكن يستخدم الممنوع علشان خاطر يحافظ على سلطته. الكتاب فلسفي جدا وفيه بعض الأفكار الجميلة، زي إن الأمير لازم يخلي شعبه يحبه، لازم يبعد عن الحاجات اللي ممكن تخلي الشعب يحتقره. أول حاجة بتخلي الأمير مكروه إنه يكون جشع ويغتصب ممتلكات رعاياه. لكن في المجمل الكتاب هو كتالوج شبه متكامل للحاكم الظالم، وكان دايما موجود في مكتبة ناس صعب إنك تحكم عليهم إنهم مش بشعين. مدح في عبقرية الكاتب ده فلاسفة كتير جدا، إلا إن قرايته مهمة عشان تفهم تقنيات وفلسفة حكم مستخدمة في كل العالم دلوقتي بشكل صريح أحيانا. ومع إن الكتاب تقريبا من سنة 1525، إلا إن أفكاره باقية لسه لحد دلوقتي، وده إن دل على شيء ما بيدلش غير على عبقرية وواقعية الأفكار دي. حاولوا تقروها، ولو ما عرفتوش اديكوا خدتوا مختصر مفيد عنها، يمكن يساعدكم الفيديو ده في يوم من الايام انكم تقروه وتربطوا الاحداث. واشوفكم قريب بالمختصر المفيد مع احمد حسن. بالمختصر المفيد مع أحمد حسن.